مما لا شك فيه أننا نعيش في زمان عم فيه الارتداد فيما بين الفتيات والفتيان المسلمين، فنرى كثيرا منهم يتأثرون بأفكار غير سليمة، ومن ثم يعترضون على الإسلام وتعاليمه ويستهزئون بها، وبعضهم ينكرون الأحكام الشرعية الثابتة بالقرآن الكريم والأحاديث النبوية. والآن فإلقاء خطبة باللغة العربية أنادي الأخ محمد أسامة المدوبني أن يهدو ويقدم خطبة عربية فصيحة على عنوان الإمام محمد قاسم النالوتوي وجهوده ضد الارتداد. الأخ محمد أسامة المدوبني.